السلام عليكم من جديد. غنحاولو نديرو دوزيام بارتي من هاد السوليسيون. وصلنا قبيله ليكزيرسيس نيميرو 8 ياك. قالك انجيت 7 فوا بياس دو موني قالك سنا لا بروبابيليتي ديال الفاس كل فاس اباري دو فوا لحنا 7 المرات كنلوحو 7 المرات ياك. بياس موني 7 المرات لحنا. دونك البروبابيليتي ديال الفاس شناهي؟ هي 1/2 حيت عندي غير سوا بيل سوا فاس. دونك غتكون عندي البروبابيليتي ديال الفاس هي 1/2. بالنسبه هما داكشي طلبوا مني البروبابيليتي ديال باش هاد الفاس يطلع عندي 2 ديال المرات. حنا فاش كيعطيوني بحال هاد الحاله يعطيوني اون جيت واحد كيلكو فوا ان فوا او بي ام بحال مثلا عاطيني 7 وكيعطيوني يقولوا لي الاحتمال ديال باش تطلع عندي فاس واحد ولا جوج ولا هادي ديما اش كنخدمو بالفاريابل ديال بيرنولي. هاد الغولاسيون ديال بيرنولي بي كا ان بي. كا شناهي هي هاد الكا بوس كا فافورابل اللي بغاو ليا بحال في هاد لوكا عندي هي دو فاس كا. بالنسبه للان هي نومبر دو فوا هو ان بحال هنا عندي هو 7. بالنسبه لهاد بي هو البروبابيليتي ديال هاد الفاس بحال مثلا البروب ديال الفاس هنايا. دونك العلاقه ديال بيرنولي كتساوي بي كا ان بي. نذكروا هذا كا ان و بي هذا النومبر دو فوا هذا البروبابيليتي اللي بغاو يعطيوني هذا البروبابيليتي ديال داك الفاس ولا بي ولا شنو اللي عندي. دونك هي كتساوي سي كا ان فوا بي اس كا. بي اس هذا بي هو البروبابيليتي هنايا فوا واحد ناقص بي اللي غتكون هي كي واحد ناقص بي. هاد البروبابيليتي يعني غنقصو واحد نقصو من هادي وغنرفعوها لاش الاس ان ناقص كا. هاد ان موا كا. حنا غادي نمشيو نطبقوها هنايا في هاد لوكا ديال ليكزيرس اللي عندي بغاو مني جوج مرات الفاس طلع عندي جوج مرات هنايا. النومبر ديال الجي شحال المره البروبابيليتي باش تطلع عندي فاس البروبابيليتي هي 1/2 لحقاش عندي بيل و بيان فاس اذا 1/2. دونك غتساوي نطبق العلاقه ديالي هي سي 7 جوج ديما ان هنا وكا هنايا اس 1/2. شنو هو البروبابيليتي 1/2 اس جوج اس هاد كا اللي عندي هنايا هو جوج في واحد ناقص 1/2 واحد اس 7 ناقص جوج 7 ناقص جوج هي ان موان كا. نكملو الكالكيل سي دو 7 1/2 كل أس 2 هنا 1/2 ناقص 1/2 هي 1/2 7 ناقص 2 هي 5 أس 5. غنحسبو غنلقاو هي 1 على 128 كتساوي 1 فاصلة شحال لقينا تما. المهم فاش غنديرو الكالكيل غنلقاو هو 0.164. دونك عندي الريبونس 0.164 الريبونس العلاقه ديال الفاريابل ديال بيرنولي هذه حفظوها مزيان. في هاد بحال هاد الحالات غنخدموا هاد العلاقات. تفهمنا؟ دابا ندوزو السؤال رقم 9. هنا خدمنا رقم 9 عنده علاقه بالتمرين اللي سبق اللي قبل. دونك هنا قالوا لي في هاد الحال اللوكا اللي عندي اوكين فاس نفس الشيء غنرميو 7 المرات وقال لي في حال بروبابيليتي باش تكون عندي حتى شي فاس. دونك غنخدم بنفس العلاقه في العوض اللي قبيله درت بلاصه كا درت جوج كان عندي طلب مني البوسيبيليتي ديال دو فاس. هنا اوكين فاس يعني هنا غندير زيرو غنجي هنا غندير زيرو وغنحسب ندير عوض كا بلاصه زيرو. دونك هنا يبقى عندي غير الكالكيل. ردوا البال غير هاد الاسئله اللي تعطيوني ولا المعطيات اللي تعطيوني. اوكين فاس يعني ما كاين عندي حتى شي ما عندي حتى شي حاجه كاع ما عندي فاس ما يكونش عندي. دونك غندير بلاصه هنا زيرو دونك غنعوض 0 6 0 7 1 2 اس 0. علاش هذا حيت هذا اس كا اس 0 واحد ناقص 1/2 هي 1/2 اس 7 ناقص 7 ناقص هاد 0 هي اس 7. دونك تلقاو هي 0.007. دونك عندي لا ريبونس صحيحه هي او 0.007. ديما كنخدمو فاريابل ديال بيرنولي. هنا الكيسيون السؤال رقم 10 طلبوا مني او مواه ان فوا فاس على الاقل مره واحده على الاقل مره يعني كنشوف هنا
بعض المرات كنحتاج الاسئله اللي خدمت بهم قبل نحتاج نخدم بهم حتى بحال دابا في هذا اللوكال عندي هنايا. اش كتعني او موا اون فوا؟ او موا اون فوا الكونترير ديالها هي اوكين. دونك الكونترير هي اوكين ياك. اوكين شحال لقينا فيها قبيله؟ لقينا فيها 0.07 والكونترير ديالها او موا غنشدو ديريكتومون ناخدو 1 موان 0.007 كيعطينا 0.99. عقلوا على بحال هاد الاسئله هادو راه كيتحطوا بزاف هاد او موا او بيان اوكين. الا كنت ديجا لقيت او موا اللي بغاو لي البروف ديال اوكين غادي ناخذ واحد ناقص هاد الريزلتا. الا اللوكا ديالي عندي هنايا لقينا اوكين وهنا بغاو لي او موا غادي ناخذ واحد ناقص ريزلتا الاولى ديما وندير 0.99. دونك عندي عاوتاني 0.99. ليكزيرسيس نيميرو 11 عطاوني قالك واحد 10000 ارتيكل عندني 0.03 ولا بين 3% ديفيكتيو يعني 0.03 ديفيكتيو. طلبوا مني هنايا دونك طلبوا مني لا موين. دونك لا موين ديما كندير ان نومبر دارتيكل فوا بي فوا بروبابيلتي. بروبابيلتي هو 0.03. دونك هادي ساهل نخدم هنا لوا بينوميال. نخدم لوا بينوميال بي ان بي. لا موين عندي انا نحط لكم العلاقات ديال هادو تاهم نحطهم لكم تما ان شاء الله. كتساوي ان فوا بي. ان هو نومبر دي زارتيكل البي بروبابيلتي ديالهم دونك هي 10000 فوا 0.03 هي 300. دونك عندي ريزلتا 300. من بين لي ريغل اللي عندي في الواد بينوميال هما لا موين كيساوي ان فوا بي، فاريون كيساوي ان فوا بي فوا كي، سبا ليكار تيب كيساوي هو الغاسين ديال الفاريونت او بيان الغاسين ديال ان فوا بي فوا كي. بالنسبه ليكزيرسيس نيميرو 12 طلبوا مني هنا ليكار تيب. دونك كيما شفنا قبيله ليكار تيب في هذا اللوكا اللي عندي كيساوي هو الغاسين ديال ان فوا بي فوا كي. غنمشي غناخذ ليكار تيب نعوض ليكار تيب هو الغاسين فوا ان فوا بي فوا كي. كي شناهي كي هي 1 موان بي probability ديال هي 0.03 والكي شناهي هي 1 موان كي. ديما هاد كيفاش كيزيدونا هي 1 موان كي. دونك كي شحال هي 1 ناقص 0.03 تكون عندي 0.97. نديرو ابليكاسيون نعوضو هنايا ان ب 10000 بي 0.03 كي 1 ناقص 0.03 كالكيل 300 هذيك عطاتني 300 فوا 0.97 حيت 1 ناقص 0.03 تساوي 0.97 هي كي. دو غنديرو الغاسين غنحسبو هي 17.05 هي او. هما الوابينو نذكرتكم بها عاوتاني هنايا لا موين ان فوا بي فاريون ان فوا بي فوا كي. كي هو كي كيما قلنا هو 1 موان بي بالنسبه للكارتيب الغاسين ديال كاري ديال هاد الفاريون اللي هو الغاسين ديال الفاريون وبيه نعاود ندير الارقام هادو كلهم العلاقه ديالي والحسب. غنحبس دابا حتى لهنايا حتى نكمل لكم في فيديو اخر. هذاك الشيء اللي باقي ان شاء الله.